شوفوا اش نقد وجابني الهم والمشاكل. لكن البصمة شحال كاع وين راح؟ ايه يا بسم الله يا ربي. ايه يا ربي الليلة برد الحال. خلاص واش يا الحاج؟ يا مولا دارك اخرج وراك واش تحل هادي؟ احل عليا يا سيدي، احل عليا مصباح ولا السنة. هذا غير نتايا؟ ايه غير انا. انا عرفتك قبل حلت الباب. ما تحليش عليا الباب، وها الوخده بلعت الباب، وها حيلي بلعت الباب. وانت شكون اللي جي عندك؟ دابستي خوتك ودابستي كاع بني عمك وبغيتي شو عندك؟ حل عليا الباب. تبرادي يا تبرادي الدار داري وندخل من الثقة. يا ربي شرحت الباب وتخرج وها الوخده وها تبهديل وشفات هي جوارين. واش راكي باقية من عندي؟ ما فيها لا جوارين لا والو، شفيت فيا العديان داخل طول خارج طول، حبة حلوة ما جبتهاش. وداك شنو خاصك من عندي؟ خاصني كبش العيد. كبش العيد يكون كبير قرونه دايرين. قرونه دايرين 20 عام ديال الزواج واحد في خروف تاع عيد. يا ربي ها هي فيك صحة معليش. واش بك انت؟ شنو خاصك مني؟ روح عند امك تعيدوا انت وياها. روحوا تعيدوا انت وياها. خبرتوني ما تعيدوناش هادي، ما تعيدوناش. ماما ماما انا نشوف نبيع اللوطو وغادي نشري كبس. ماما ماما حلي حلي شونا كبس العيد، شونا كبس العيد. ماما ماما حلي باب، حلي باب، حلي باب، حلي باب. انا انا ما قديتش باك من جهة ولا من جهة. غادي نبيع اللوطو ونشري. انا ما قديتش باك من جهة ولا من جهة، شحال ما قديت. انا بلادي ما بغيتش ناكل ابا عمي. السلام عليكم الحاج. السلام وليدي تربح. الحاج باغي نشري ما بغيتش منا. ايوا ها هو دوك انت حتى انت راك فايت عليا منا، زيدني على همي للعيد. ها دوك انا وليدي نخلينا ندخل للدار نسمع العيد، نخرج برا نسمع العيد، وخلونا نسد من العيد، خلونا نسد الريح. وعلاه الحاج تنقلق؟ ها انت قلقت من هالسؤال تاع العيد، في الدار راني درت باكاره للعيد، وزيد انت تقول لي للعيد. وين نمشي للعيد هذا؟ ها خليني يا وليدي، ها اركب معايا الحاج سهل. يا شوف يا وليدي، ها روح هاك، ها ودور هاك، راك تلقى العيد وتلقى العيد وتلقى الخرفان وتلقى. روح يا وليدي هاك ودور. الحاج انا مش منا ما نعرفش. ايوا يا وليدي ها ما تزيديش، ها روح هاك ودور، ها وراك. صح الحاج اركب معايا وسهل. وين نديك انا نركب معاك؟ باغي نشري العيد. وكيف وانا شنو ندير لك؟ ها روح قلت لك ها دور هاك. اركب معايا الحاج سهل. ركب معاك؟ هاني اركب معاك. اركب معايا؟ اركب معاك. ما فيهاش مشكل. يا بسم الله يا ربي والوالدين. يا الله يا وليدي. يا وليدي اسمح لي راني زكيت فيك. الله يعزك يا وليدي. لاباس خير. فين راك جاي يا وليدي انت؟ راني جاي من تلمسان. ايوا خير الناس مرحبا بك. الله يعزك يا وليدي. روح روح غير روح غير روح غير روح. لا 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 اليسرى تاعك يا وليدي. يا بسم الله يا ربي. بسم الله يا ربي. يا وليدي هنايا قال لك يبيعوا رخيص على ربي ان شاء الله. ان شاء الله. اروح يا وليدي. ايوا نحبكم خير يا وليدي الحمد لله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله يبارك فيك. مرحبا. باس. ايه راك؟ باس. هيا اهلا الحاج. جاكم الخير. الله يسلمك. كي راكم دايرين؟ بخير. راكم لاباس؟ لاباس بخير. مرحبا بكم عندنا. الله يسلمك يا وليدي. خاصك العيد الحاج. يا ولدي غير الله الخير، انا غير على بالي بلي انت تبيعنا راني قدامي. مرحبا بك الحاج، واه راني بيع هنا. شوف خير واختار الحاج. خاصني ها السلعة. خاصني زوج. بسم الله خير، ها هما قولي عجبك. قال لي انتم عائلة كبيرة وليدي خاصكم زوج. ها شوف لي هذاك وهذا. ابو قرون وهذاك ثاني. شوف لي كبار. الكبار صح. الله يبارك يا رب، والله يبارك. بسم الله. يبارك ساخر ساخر. الله يبارك، ساعة العيد بالصحة بصحتك بصحتك. الله يبارك الله يبارك. هذا الحم ما هو الشحم هذا. الله يبارك. شوف الميزان. الله يبارك. لا مليح. تاكلها بالصحة ان شاء الله. ولدي تزوج ده. الزواج. هذا الحم ما هو شحم. الله يبارك. ميزان يا حبيبي. الله يبارك وليدي، الله يبارك. مرحبا بكم عندنا، تاكلوه بالصحة انت ووليداتك. عجبوك شابين؟ بصحتك. هذا الحاج بصحتك. يا تعيد بالصحة. بصحتي. بصحتك يا الحاج. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. قدمنا يا ربي، قدمنا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا وليدي. العيد الحمد لله.